نوميديا الجزائر. والنوميد هم الذين يقعون في اطراف او جنوب تونس في الوقت الحالي، حتى تكونوا في الصوره، لان التاريخ الان مملوء بالتزوير ومملوء بالاكاذيب، وما اكثر الاكاذيب التي يتداولها الناس الجزائريون في وقتنا الحالي، خاصه في وسائل التواصل يديروا الاجتماعي. التاريخ، ما عندهمش تاريخ باش يديروا التاريخ البلاد. أنا حفيد قرطاج. تعرف، الموجة الثانية التي عمرت المنطقة هي قرطاج في سنة 814 قبل ميلاد السيد المسيح عليه السلام، وهي أعظم مدينة في تاريخ العالم. أنت تعرف أخي العزيز، الآن الدراسات أو الذكاء الاصطناعي استطاع أن يعيد إحياء قرطاج، هي أول مدينة دائرية في العالم. نقلها الغرب من خلال شركة مايكروسوفت. مفروض يخلصوني هذو تاع مايكروسوفت، يعطوني الدراهم. اغلبيه من الشعب وين كان؟ هرب للصحاري مسكين وهرب للجبل. كيفاش تقول ما كاينش دولة؟ هو المؤرخين هذو اللي نسمعوهم في الجزائر قال لك احنا كنا الاسطول تاعنا كان يوصل حتى لدبلن، حتى لبالتيمور، حتى الانجليز، في كل مكان، حتى الامريكان كانت تترعد منهم. هذوك الناس هذو واحد عايش بالسرقه، سرقه التاريخ الاخرين. احنا جبنا لهم شي شناق، ناضوا الليبيين وناضوا المصريين ضحكوا علينا ويسرقوا فينا. هضرنا على الزليج، ناضوا المراركة، قال لك ما عندكمش هذه. ما جعبكش واش نقولوا غدوه احنا قال ابن خلدون قال تاعنا، قال ناض التونسي قال كاوتي تاعنا. Saint Augustin كنا نقولوا احنا non، قال لك Saint Augustin tunisien. ابن خلدون ظهر.